ضربت حبيبها، ما ادري هل راح يعاديني، راح يكشف موقعي. يا ربي طلعني من هاي المشكلة. كنت مو بوعيي، هي مو بوعيي. احمد، وين انت؟ ولك ايش بيك انت؟ انا يم البيت. يلا جايك. يلا تعال، انتظرك. وقوم، اخوك انضرب وانت قاعد هنا تغني. لك يا ضربك، انا اشتم قفا ايدي، يا ضربك. انت قلت لك عليه البارحه. امشي، عوف هاي الدراجه، امشي ديك بسرعه، جيب التوثيه من التوك توك بسرعه، امشي. انا علمه لك اكسر عظام، انا علمه. اصعد. والله وحشني موت بعدك. لك عوفه، لك عوفه عاد، لك الولد مات. اخي مراسي. زايد، لا تهتم، ذولا مو زلم، عبالك اسكت لهم؟ ذولا جبناء ذولا. ما عليك، مو انت اللي تحكي، انا اللي راح ما اسكت. ولك يغدروني ذول اكبر غمان. قوم قوم.